طابت أوقاتكم أعزائي المتابعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم مثل ما أخذت أنا عينة من اللصوص والحرامية من الحسكة، الآن أنتقل وأختار شخصية ظريفة من اللاذقية أو من ضياع حمص. اسمه سليم جرجس التون، له باع طويل في الفساد من أيام حافظ الأسد إلى هذا اليوم. طبعا هو جزء من منظومة أكبر منه، منظومة فساد كبيرة جدا تنهب البلد. هذه الشخصية عاصرت رفعت الأسد في الثمانينات. كان مجهول طبعا. أنا بحكم معرفتي فيه جاءت من خلال وجود والدي في محكمة النقض رئيس للمحكمة الاقتصادية، وجاء هذا الملف ملف سليم التون ومعاه شخصين طبعا. أتذكر أحدهم الكنيتو يمكن البرادعي، والآخر من بيت خير بيك. القضية تعود إلى أيام عبد الرؤوف الكسم رئيس الوزراء، كان يومها في العام 1984 تقريبا. بدأ الحديث عن بناء مدينة الألعاب الرياضية في اللاذقية من أجل استضافة دورة البحر الأبيض المتوسط، مباشرة بعد نهاية القضاء على الحماة والأخوان المسلمين. وبدأ الصراع على السلطة بين رفعت ومجموعة العليين اللي نسميهم احنا بجيش النظام. كان علي أصلان وعلي دوبة وعلي حيدر، كلهم هذول القادة اللي ارتكبوا مجازر بحماة بما فيهم سرايا الدفاع. وحصلت هذه المشاكل أدت في النهاية إلى خروج رفعت الأسد ومن يختارهم من الضباط طبعا إلى فرنسا من جماعته، من جماعة سرايا الدفاع. عندما خرج ظهرت هاي القضية. كانت القضية معتم عليها. لماذا؟ لأن هؤلاء الثلاثة كانوا من رجال رفعت الأسد. بخروج رفعت الأسد رفع الغطاء أو غطاء الحماية عنهم، فتم نبش ملفاتهم وتحويلهم إلى محكمة الأمن الاقتصادي بتهمة التزوير. استغلوا فترة التركيز على بناء المنشآت الرياضية من أجل الدورة الرياضية، وقاموا باستيراد الحديد بشكل استثنائي طبعا من رئيس الوزراء. كان الاستثناء ب3,000 طن من الحديد. قاموا بتزوير الاستثناء وجعلوه 30,000 طن، فأدخلوا 3,000 طن إلى مؤسسة الإسكان العسكري، و27,000 طن باعوها بالسوق السوداء. طبعا اللي كان معايش تلك الفترة يعرف أنه كانت سوريا تمر بأزمات رهيبة جدا، من بينها أزمة الحديد. حتى كان العديد من الناس يعمروا بالأسلاك أو بالكابلات، استعاضوا عن صياخ الحديد 6 ميلي وال5 ميلي، هاي استعاضوا عنها بأسلاك تبع نشر الغسيل. ما كان في حديد بسوريا. فاللي حصل انه كان سعر كيلو الحديد فلكي قياسا لسعره الحقيقي، فتاجروا ب27,000 طن باعوها بالسوق السوداء. هذا كان بوجود رفعت الأسد. عندما
خرج رفعة الأسد، انكشفت اللعبة ورفع الغطاء عنهم وتم تحويلهم إلى محكمة الأمن الاقتصادي. كانت محكمة الأمن الاقتصادي بحمص، والقاضي الذي حكمهم كان اسمه خالد الأنصاري. خالد الأنصاري كان هو رئيس محكمة الأمن الاقتصادي، وحكم عليهم بالإعدام. بعد هذا الحكم طبعا أصبح خالد الأنصاري هو وزير العدل، فترافق وجوده كوزير عدل ووالدي في النقض المحكمة العليا بدمشق، ورئيسا للغرفة الاقتصادية. فجاءت القضية إلى مكتبي إلى المحكمة. هنا أنا تعرفت على طبيعة هذا الشخص وماذا كان يفعل، فعلمت بكل تفاصيل القضية. الموضوع أخذ أبعاد كثيرة طبعا وتدخلات من كل الجهات، جهات تريد أن تخفف الحكم وجهات تريد تأكيد الحكم. وكان الوزير من مصلحته تصديق الحكم من محكمة النقض، لأنه هو بالأساس اللي كان أصدر هذا الحكم، رغم عدم وجود قانون أو مادة بالقانون، قانون الأمن الاقتصادي، يصل إلى عقوبة الإعدام. كان هناك حجز أموال منقولة وغير منقولة وحبس يصل إلى 15 سنة. أما عقوبة الإعدام فكانت هي يعني ما فوق القانون. وكان في إصرار بأنه هو أخذ يعني تأكيدات من القصر الجمهوري أنه مجرد ما يتصدق الحكم يصدر حافظ الأسد عفو خاص عنهم. والدي وكان رافض بشدة أنه لا يمكن أنا أصادق على شيء من خارج القانون. تصاعد هذا الموضوع إلى درجة أن قدم استقالته، وفعلا قبلت الاستقالة وتشكلت الغرفة من جديد من مستشارين. طبعا أحد المستشارين كان اسمه مروان الشمعة، كان مستشار عند الوالد، هو أصبح رئيس المحكمة وصادق على القضية وانتهت. وبالفعل تم إصدار عفو خاص عنهم وخرجوا من السجن. غابت صورهم أسماءهم عن المشهد يعني إلى أن تفجرت الثورة السورية العظيمة. فبدأت هذه الأسماء نفسها تظهر على الساحة. فتفاجأ بأنه سليم جرجس ألتون تم تطبيق عليه عقوبات ومنعه من دخول الاتحاد الأوروبي ومن هالقضايا. فعاد اسمه إلى الظهور مرة أخرى بالنسبة لي، فأنا تابعت الموضوع وإذ اكتشف أنه هو أصبح من الحيتان الكبيرة في البلد هو وأولاده. وإذ شركات، يعني مو شركة واحدة أو اثنتين، شركات عديدة بأسماء أولاده وباسمه. وسبب تطبيق العقوبات عليه كان من الاتحاد الأوروبي هو تهريب النفط إلى النظام. وعلى ما أعتقد كان النفط إيراني، لأنه الطرفين مطبق عليهم عقوبات، إيران والنظام. أيضا خلال الثورة تبين أنه هو كان من الأوائل من أدخل الشركة الأمنية أو الشركات الأمنية، هو ورامي مخلوف، ما يعرفون باسم فاغنر. وتمددت بالأساس على يعني بداية كان دخولهم على أساس للحماية الشخصية، لحماية مكاتبهم وشركاتهم. إنما تطور الموضوع وتم جلب العديد تحت اسم هذه الشركات الأمنية. ومن يومها بدأ ظهور على الإعلام
مفهوم أو مصطلح الجيش الإلكتروني. الجيش الإلكتروني كانوا عرابينه اثنين في سوريا، هو سليم جرجس ألتون ورامي مخلوف. استقدموا الشركات الأمنية وأعطوها صلاحيات يعني كبرى، فتدخلت خاصة في مجال الاتصالات والتجسس، وساهموا باعتقال وتصفية العديد من النشطاء منذ بداية الثورة. هذا سليم ألتون يعني هو أسس شركة اسمها هو رئيس المجلس، هو يرأس مجلس إدارة مؤسسة ألتون للتطوير والاستثمار العقاري، التي نفذت في سنوات الحرب على الشعب السوري 1500 شقة سكنية في جديدة عرطوز بريف دمشق. أيضا عام 2019 اتفاجأ أنه هو أعلن عن إطلاق بناء مشروع عقاري سكني ضخم جدا، يتضمن بناء 80,000 شقة سكنية في منطقة معربة بريف دمشق. طبعا هو الآن يشغل مدير عام شركة المتوسط للإسمنت، فهو اخطبوط، يعني ما هو حوت، هو اخطبوط متشعب يعني بالعقارات وبالإسمنت وبالحديد. أبنائه يعني في شركة زينة التجارية، طبعا على اسم بنته زينة. صخر يمكن أسس، هو طبعا صخر أيضا شريك مع أبوه بكل هذه الشركات اللي تم ذكرها. في عنده مجموعة ألتون، طبعا صخر وزينة مشتركين بشركة زينة التجارية اللي هم الوكيل الحصري لشركة هيونداي الكورية، اللي هي جابت عشرات آلاف السيارات إلى سوريا. أيضا أسست زينة شركة ألتون لإنتاج الإسمنت، وأنشأت أو قامت معمل للإسمنت بتكلفة 200 مليون دولار قريب من دمشق، بالإضافة إلى معامل كثيرة وشركات. ويعني هؤلاء هم طبقة الفساد. هذه هي المنظومة التي تحكم سوريا وتمول وتدعم النظام. وطبعا هم كان رامي مخلوف ولا سليم ألتون، يعني عندهم ميليشياتهم الخاصة. يعني جمعية البستان تبع رامي مخلوف معروف دورها وتشبيحها وصرف مئات الملايين من الدولارات على التسليح من أجل القضاء على ثورة الشعب السوري. لن ننسى هؤلاء، وأنا ضروري أوثق هذه الشخصيات التي أجرمت بحق سوريا منذ 50 سنة إلى اليوم، وهي من عظام الرقبة للنظام. هؤلاء الفاسدون سنلاحقهم ونحاكمهم بتهمة تدمير سوريا والتآمر على الشعب السوري. إن شاء الله أتيكم بشخصية أخرى طبعا كلها حاضرة بذهني، ومن الملفات الخاصة بي من تجربتي الشخصية التي عاصرتها في تلك الفترة. وإن شاء الله أستطيع يعني ألملم بعض المعلومات الحديثة عنهم مشان يتكامل الملف. طبتم وطابت أوقاتكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.